حبيبي لا، موعدك ساعة ب5 باكر ان شاء الله. اي لا لا لا، شكرا على واجب حبيبي. مساء الخير. مساء النور. اريد احسن دكتور هنا بال center، يعني اريد ال smoking مالتهم، ال reception هذا اللي يفتهم بكل شيء بالاسنان. يا استاذ، بالنسبة لل smoking، التدخين، احنا هنا ممنوع التدخين، وبالنسبة لل reception فانت واقف بال reception، يعني هنا تفضل. لا، ما فهمتني. على كل عام اني اريد اسوي تقويم ميلادي لاسناني. اكو ينحطن على المنضده، اكو ينحطن على الحائط، وعندنا رزنامه هم تجي، يا هي من عندهن انت تريد، يعني يا تحب. لا تتمهزأ بالمراجعين لو شنو؟ تستغل لقطة ضعفهم يعني؟ لين اسناني توجعني ومحتاجك، يعني شنو؟ انا اعتذر منك استاذ، بس تدري يعني واقف هنا من الصبح لليل ومراجعين هواي، تعبت يعني، واحب الشاقة وياك، امسحك، ما بيها شيء. ولا يهمك دكتور، بس هسه عم الشقة، يعني اني اريد التقي نظرة على الاطباء، على الغرف، حتى اشوف بعيني وامن يعني. ها، يعني مو انت المريض حتلتقي به هنا؟ يعني مواعد احد هنا يمنا؟ لا. انت بس اسمعني، مو اني كلش محتاج. مش محتاج؟ اول شيء قلت لك اريد اسوي تقويم ميلادي لاسناني، وثاني شيء عندي حشوة جدر. بس قل لي، هو جدر تيفال لو عادي؟ لين يفرق. لا، انا مو قديمة حاطها، بعد ما اعرف. لا، اذا قديمة مو تيفال. شنو بعد محتاج استاذ؟ ها، محتاج، شوف، دا شوف هاي الانيام مالتي، الانيام شو اسمها؟ راجعه لي ورا. بس شو اسمها؟ الانيام. احنا راح نشوف انيام سودة بين ما انت تكمل علاجك يمنا. ايش محتاج بعد؟ محتاج اسوي Hollywood style. شنو؟ Hollywood style، يعني ستايلج. يعني شنو؟ ما دا افتهم. ها، يعني style جديد الاسنان، style اج style. الله، شوف حبيبي بابا، يعني كل شيء ما افتهمت من عندك. احنا عندنا نظام هنا، هاي استماره تمليها، ورا ما تملي الاستمارة ندزك للطبيب، الطبيب هو يشوفك ويقرر انت ايش محتاج. فتفضل استاذ، هاي الاستمارة وهذا قلم واملي الاستمارة. ها هي، شنو رايك؟ بس اسمعني، انا ما عندي يعني وقت اضافي. حبيبي لا، هاي الاستمارة تاخذ اقل من 90 دقيقة تمليها، يعني ماشي. يعني هسه انا بس اريد افتهم، واحد يلبسني cover soup، واحد ما اعرف شو يسوي لي. شو لبسوك؟ cover soup هذا الازرق. ادري، هسه انا بس اريد افتهم، انا بعياده دايستك لو شنو؟ هو دايس زوج ما دايستك. زين، اطرحك سؤال. يعني تطلعني؟ لا، مو اكو قاتل مشترك بين الانيام والتقويم؟ لا، انا صديقي قاتل مأجور، واذا ما راح تفضها وتفهمني راح اخابره يشوف شغله. اقول لك انا ما اتهدد، هذا كلامك اللي حكيته كله راح اضربه ببعض الحائط واروح لغير عيادة. شنو انا cover soup وما اعرف شنو؟ والله تسوي فضل، وش يريد غير افتهم؟